لله على سلامتكم. بعدا هي الاولى، تبارك الله عليكم على l'exploit extraordinaire. المغاربة تبعوكم بشكل كبير، تبعوكم العالم كله. الانجاز كان رائع، التفاعل كان رائع، لا على المستوى التقني ولا الاداري ولا تشويه الفكاهة مرة مره. كان تبارك الله استأثرت بالاهتمام ديال الجميع، من ال coach حتى اللاعبين مرورا بالطاقم. تبارك الله كان داك الشيء متميز جدا، وعطى دائما ديك الصورة الرائعة اللي كيبغي سيدنا، الله ينصرو للمغرب. الله يحفظوا لنا. والاهتمام ديال الشعب المغربي لكرة القدم الوطنيه. اليوم حنا كنمثلوا رسميا الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم في اطار هذا الاستقبال هذا. السيد الرئيس كان غادي يحضر، هو اللي هيئ تقريبا هذه اللقاءات اللي كانت غادي تكون، ولكن مشكور، شكرا سي فوزي القجع. السي فوزي القجع عنده اخر لحظة جات اسئلة انية في البرلمان وغيلتزم بها باش يحضر لها، ولذلك نحن في النيابة كان عليه تنحضروا. للاسف كيتاسف انه ما حضرش في هذا التوقيت هذا بالذات، عنده اسئلة راه غتشوفوا tout de suite في التلفزيون. على برلمان. الاسئلة الانية البرلمانية ذات راهنيه عاليه. الله يعاونو. اللهم امين يا رب العالمين. اللي تنبغيو ناكدوا دائما هو انكم خلقتوا فعلا حدث وفرضتوا نفسكم عاود. الحمد لله. واقعيين. الحمد لله. هذا الحمد لله، الحمد لله.